رزقا واسعا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار وفوزا بالجنة بعد الدنيا غفار. يا رحيم يا رحمن ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انك عفو كريم عليم تحب العفو عفو عفو يا الله. اللهم ان تجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم وفقنا سعه الاجابه لجاه نبينا محمد. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب ابائنا وذنوب امهاتنا. اللهم اصلح ديننا ودنيانا. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم ابائنا واغفر امهاتنا واصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل اعدائنا واحفظ اهلنا واموالنا وبلادنا من جميع الافات والامراض والبلايا وثبت اقدامنا واصلنا على قوم الكافرين. يا اللهم يا هادي المضللين يا راحم المذنبين يا مذيب اسرات العاتين يا عبد الغمد الفضل العظيم والمسلمين كلهم اجمعين. واجعلنا من الاخيار المرزوقين والذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اصلح امة محمد. اللهم ارحم امة محمد. اللهم اغفر امة محمد. اللهم فرج عن امة محمد ولجميع من امر بك وانا ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.